مموش ربيان. حده قوي. بهار مشكل، كزبرة مطحون، رومي مطحون، فلفل اسود، ملح، ونخليها على جنب. بصل نخلط لين يذبل ويتغير اللون. بعد ما يصير معنا بهذا اللون ننزل السمن، ثوم نخلط، ربيان منقع بكركم وملح، البهارات اللي شلناها على جنب نخلط، معجون طماط، تمر هندي نخلط، لومي صحار نقصر عليه ونغطيه لين يذبل الطماط، ماي ونغطيه، عيش ماش نخلط، نقصر عليه ونغطيه ونقول بسم الله وبالعافية.